انا من قد ما يعني انا من قد جسومي، من قد ما احبه واحترمه، مرة صارت له مشكلة بسببي اني ببيتهم، ببيت اهله. من قد ما اني اخاف عليه اتوقع. طبعا هاي السالفة ما حاجتها ابد، لان انا اذا احكيها راح يقولون قبل دراما واكسب لور وهالامور. صارت له مشكلة ببيتهم بسببي، والله العظيم اخذت رقم اهله واني حكيت ويا اهله، قلت لهم ترى الموضوع واحد اثنين ثلاثه، حتى لا تصير له مشكلة ويرجعونه لبيتهم، لان كان يم محمود وما ردته يرجع لبيتهم، لان اعرف هو يتخبل اذا يرجع لبيتهم. فبقتها اني خابرت على اهله وقلت لهم لا، ترى الموضوع مو مثل ما انتم مفتهمين، الموضوع واحد اثنين ثلاثه، على مود لا يتاذى وعلى مود لا يحجون عليه وعلى مود لا يضغطون عليه وعلى مود لا يرجعونه. شنو محمود عليه؟ ما جبت طاري محمود. اني من كان يم محمود صارت شغله، بس ما تخص محمود، الشغلة تخصني انا وجسومي. فاهله يعني عرفوا بالسالفة هذه فافتهموا غلط. والله رحت خابرت على اهله قلت لهم ترى الموضوع واحد اثنين ثلاثه، على مود لا اهله لا يفتهمون غلط ويعوفوه على مود يم محمود لا ياخذونه. انا رحت شخصيا خابرت وما جبت طاري هذا الموضوع. يعني اعتقد حتى من قد ما صار يعني تشوفون حتى وجهي تعبان.